طاح ليه. تسبيح تسبيح. هادو ديال فاس. هادو والله الا ظريفين، هادو صحفيين ديال الحضاره، لانه الاخرين كيجيبوا لي هذوك les micros من الخارج، ما كيتعرف راسي واش خصني نهضر. عليكم، مرحبا لا، بكم. خصني بعدا اهلا ندافع. وسهلا، كيف حالكم؟ بخير؟ السلام عليكم، مرحبا بكم، بخير؟ السلام عليكم. شنو بغيتي الشباب ديالنا؟ السي عبد الاله، بما انك جيتي لفاس وبغي نطرحوا عليك بعض الاسئلة لو بغيتي. سي عبد الاله، اخر خرجه لك قلتي بان الحزب غادي يتصدر هو الاول في كل المقاييس، على اي مقاييس بنيتي يا استاذ عبد الاله؟ دابا انتم ملي جيتيو عندي على اي مقاييس بنيتيو؟ وحنا اي امين حزب نقدروا نجيو عنده لان هذه المهنة ديالنا، ولكن انت على اي مقاييس لا بنيتي أنك غادي صافي. تكون الأول؟ الا انتم الا كنتيو كتمشيو عند كافة الامناء العامين بهذا سميتو، اذا انا ما عنديش الحق، صافي. طيب. شي يلا. صورة، شي صورة. يلا صافي، صوروك.